نشد الرحيل إلى عالم مجهول، ونحزم أمتعتنا ونسافر لنكتشف البلدان ونصور كل شيء، التاريخ والآثار والسياحة. أنا الرحال العراقي. الجمال تشاهدون امامكم هو ميناء بندر انزلي، زوارق الصيد. هاي زوارق صيد، قايق صيد. هنا صيد، زورق صيد، كل شيء صيد. هنا ايه صيد، صيد سمك. ايه صيد. سفينة غالية. ايه بولي رادار. اسكندري. چه؟ ماهی نه؟ نه دیگه یخچال. ها؟ ماهی؟ سمک، صید سمک داخل. صيادي. صيادي. شنو هاي؟ اوروبا، غرب امريكا. امريكا. منطقة. تشاهد يعني الآن مدينة بندر أنزلي تقيم وترفع رايات السوداء حزنا على رئيس الجمهورية الإيرانية. يقول طب نسرق البيت. شيء صرافي. ها؟ تعتيل. ها؟ دولار. Change دولار. يابان. علي. قهوة. شغل. قهوة نمیدونم. سؤال ولا علي شغل. شغل. علي جان زنگ بزنی. چیه نه؟ پیراهنه. خيار هذا سعره شقد؟ 25 تومان. بالسوق لقيناه بيش؟ ب 30 و35 وب 40 تومان، يعني دائما السيارة اللي برا تكون اسعارها مناسبة، اسعارها مناسبة. احسن من السوق. 1 كيلو؟